هذه هي النتيجة ديال الباب اللي صبغنا. هانتوما شوفوا كيف جاكم الباب. المهم راه طلع زوين تبارك الله. هنا من بعد ما تركب، المهم هو جا زوين تبارك الله. هذه هي النتيجة ديال البيبان اللي خدمنا البارح. هذه هي النتيجة ديالها. واللي ما شافش الفيديو الاول راه حطيته في ال page ديالي. المهم هذه هي النتيجة. اجي معايا، اجي معايا. شي جا زوين تبارك الله، جا زوين تبارك الله. يسخن. المهم ديما البلاصة اللي كتخدموا فيها ديما نقيوها هو الاول. صافي حنا سالينا الحمد لله، ولكن غنقيو بلاصتنا باش نخليو ديما بلاصتنا نقية الحمد لله. شكرا بزاف على les likes ديالكم، على ال support ديالكم بزاف. شكرا بزاف اخوتي العزيز، لا الناس اللي ما كنعرفوا ولا الاصدقاء ديالنا لا الناس القراب لينا. شكرا لكم بزاف وشكرا بزاف من القلب الخالص. وان شاء الله ناوي ان شاء الله نطوروا من المحتوى ديالنا ان شاء الله الى بغى ربي وعلاش لا، فهمتي. ولكن نتوما بجهدكم ان شاء الله وبجهد الله تبارك وتعالى غنوصلوا لداكشي اللي بغينا ان شاء الله. شكرا بزاف، شكرا، شكرا اخوتي.